السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة لهذا اليوم بغيت نشارك معكم كما شفتوا في العنوان ديال الفيديو واحد الوصفة فعالة جدا للكحة أو السعال الحاد اللي كنعانيو منه في وقت الشتاء أو في الجو البارد. وهاد الوصفة زوينة بزاف، غير جربوها وإن شاء الله غادي تنفعكم، وراه بالتجربة ديالي الشخصية. بعض المرات كنتلجؤوا لبزاف ديال الادويه اللي ما بقى الدواء كيقضي فينا حتى شي حاجه، وكنفكروا في شي حاجه غير تقضي لينا تنقص لينا من هاد الكحه. وانا جبت لكم هاد المكون الرئيسي اللي هو الزعتر، اللي هو عنده نتيجه خطيره بزاف على هاد السعال. وكما كتعرفوا ان الزعتر من النباتات الجبليه الطبيه المفيده اللي كتعالج بزاف ديال الامراض. داكشي علاش كنلقاو عشبه الزعتر او نبات الزعتر ما كيكون في اي بيت، لا يخلو من اي بيت. المكون الثاني هو الماء الدافئ، يكون ماء دافئ، ما يكونش بارد وما يكونش سخون. كما كتعرفوا ان الماء الدافئ ايضا عنده بزاف ديال الفوائد كثيره ملي كيتشرب على الريق. غنشارك معكم طريقه التحضير ديال هاد الوصفه. طريقه التحضير ديال هاد الوصفه، اول حاجه كنهزو قد هكا من الماء، نحيد معلقه، يكون ماء قليل ما يكونش الكاس ممتلئ. ناخذ واحد المعلقه غير ممتلئه من الزعتر، كنديروها في هذا الماء وكنحركو مزيان. علاش ما ذكرتش لكم هذا المكون الثالث اللي هو الملح؟ الا كان السعال ناشف، الكحه تكون ناشفه، كنزيدوا 3 حبات من الملح. الا كان ديك الكحه اللي كتكون عامره الصدر ممتلئ، كنكتفيو فقط بالزعتر والماء. غنوريكم قداش ديروا ديال الملح، نديروا 3 حبات فقط قد هكا باش تبان لكم، وكنحركوا مزيان. ها هو، وكنشربوا هذا المقدار هذا كامل قبل الفطور، ومقدار اخر نعاودوا نفس الطريقه قبل الغداء وقبل العشاء 3 مرات في اليوم. تقريبا قبل الاكل ب 15 دقيقه تقريبا، يعني تشرب وتصوم عليه شويه واحد 15 دقيقه، من بعد ديك الساعه كنفطروا ولا كنتغداو. ملي تكونوا كتناولوا هذه الوصفه هذه، بعدوا على شي حاجه بارده، بعدوا عليها، ما تشربوهاش. وان شاء الله في ظرف 3 ايام، من يومين حتى 3 ايام، غادي تنساو واحد الحاجه سميتها الكحه كأن شيئا لم يكن. غير جربوها وغادي تعجبكم، انا متاكده 100% باذن الله. واحد الحاجه ما ذكرتهاش لكم، ان الزعتر كيكون مطحون، غيكون بان لكم في الفيديو مزيان الزعتر مطحون. وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو المجيء، خليتكم على خير.